دي ضربة جزاء شيكابالا من المدرجات. سيبك بقى من التنفيذ السيء، وسيبك من صدة الشناوي الرائعة، وسيبك من ده كله، وسيبك من شيكابالا نفسه. عايزك تركز بعد التنفيذ وبعد ما الشناوي شال الكورة. تعال بص كده على وش شيكابالا، شوف نظرة شيكابالا للشناوي. اكنه بيقول له بالظبط كده: مش عيب؟ مش عيب لما تصد الكورة من واحد مرحوم؟ يعني ينفع كده؟ اخوك كان مزنوق في كورة يبقى اسطورة ويخلص حياته وهو احسن لعيب في المجرة، ينفع تعمل فيها كده؟ بص نظرة شيكابالا للشناوي كانت عاملة ازاي. اكتر حاجة مضحكة في ضربة الجزاء، شيكابالا بيقول له يعني مش هينفع، كنت فوتها، ما انت فوتت الماتش اللي فات كتير، جت يعني على وحبكت. برافو الشناوي، شالنا من زيطة سنين قدام، كان هيقعدوا يزيطوا على الكورة دي وعلى البطولة دي سنين وسنين وسنين، ويقعدوا يتكلموا عليها آلافات مؤلفة من السنين. والحمد لله الشناوي خلصنا من زيطة كبيرة جدا. بالنسبة بقى لمستوى حسين الشحات القليل جدا الفترة اللي فاتت، وده بسبب ان اللعيب المصري اول ما يحس ان هو خلاص مكانه متأمن، تمام يا باشا انا مش هلعب، مش هديك ربع المستوى اللي كنت بديهولك اصلا. ده بالظبط حسين الشحات دلوقتي، مستوى ولا أسوأ من حسين الشحات. لازم يفوق لنفسه، لازم يكون في حد بينافسه ويحركه، زي ما كان عبد القادر موجود، زي ما كان في لعيبه، كان بيرستاو في الفورمه العاليه بتاعته، كان في لعيبه بتحركه. انما دلوقتي هو بقى حاسس ان هو كده كده هلعب، وحش حلو هلعب، ما هو مفيش غيري، فهلعب. فهتاخد منه مردود اقل كتير قوي من المطلوب. حسين الشحات امبارح الكرة اللي ضيعها دي كرة سهلة جدا، الجون كله مفتوح، كله مفتوح، يحطها على يمين عواد، جون مفتوح بحر، راح حاططها في رجله ولا في ايده. ارضية وحشة جدا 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 وتنفيذ سيء جدا. حسين الشحات من اسوأ مبارياته امبارح، بغض النظر عن ضربة الجزاء اللي حطها في ركلات الترجيح. كولر امبارح عمل حركة ذكية جدا، وهي وجود كوكا مع مروان عطية في نص الملعب. كوكا اللي ادى حيوية ونشاط لنص ملعب الاهلي، وخلى الاهلي يسيطر على نص الملعب، على عكس ماتش السوبر الافريقي اللي فات. كوكا ما شاء الله عليه في نص الملعب مختلف تماما مع ادواره الدفاعية وادواره الهجومية. وقف وتد في نص الملعب، تعب عبد الله السعيد، ما قدرش عليه زياد، ما قدرش عليه محمد شحاته، كان افضل من ده كله، عمل ماتش كبير جدا، وكان من نجوم الماتش بالنسبه لي كوكا ومروان عطيه. اللي ايه يا عم مروان ده؟ في ايه يا مروان بيبعت سيروهات بوش رجله غريبه. مروان عطيه في تطور رهيب يا جماعه، واتمنى ان هو يستمر على اللي هو بيقدمه ده. تطور هجومي، بيبعت سيروهات امبارح سرور لحسين الشحات اللي حب يعملها باكورد زي سعيد كاكا كده وما جاتش، وعمل ثرو تاني ليحيى عطية الله وطلعه برضه بوش رجله. وفي الشوط التاني حط واحدة لرضا سليم، مع رضا سليم ما قدرش يستغلها، وحط واحدة تاني لوسام أبو علي اللي طلع بس عمل فاول. مروان عطية في البيك فورم بتاعه ما شاء الله، تمركزه صح، تحركاته صح، السيروهات اللي بيلعبها صح. امبارح كولر لعب الزمالك بذكاء لما ثبت اتنين على الدايره، وقدامهم امام عاشور اللي كان بيحاول يخلق مساحات، وطاهر كمان. كانت حركه ذكيه جدا من كولر ان طاهر يلعب جناح وفي نفس الوقت يبدا يخش من العمق، لان كولر بيعتمد عن الحته اللي بين الباك وبين السنتر باك، ان هو بيحب يخترق من العمق دايما، ما بيحبش يخترق من الاطراف زي زمان، او زي طريقه الاهلي اللي كان بيلعب بيها زمان. سيبك من ده كله بقى وركز مع نظره شيكابالا الايقونيه مع الشناوي بعد صد ضربه الجزاء. معلش يا شيك، سلام.